حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله بالسر والعلن. إخوة الإيمان، اعلموا أننا أمة الإصلاح. قال تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. إصلاح النفس بالتقوى لنكون من أهل الجنة وننجو من النار. فإذا صلحت النفوس صلحت الأسر، وإذا صلحت الأسر صلحت المجتمعات. وصلاح المجتمع أمن من العذاب وسعادة في الدنيا والآخرة. قال تعالى: وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. إخوة الإيمان، فينبغي لنا أن نعالج المنكر بعدة أمور، منها أولا بغض المنكر وكراهيته، لأن الله أبغضه ونهى عنه وتوعد أهله بالعقوبة، وذلك بوقاية النفس منه حتى لا تقع فيه. فإذا وقع فتكون بالتوبة واقتلاعه من جميع الجوارح والعزم على السلامة منه وسد أبوابه. ويعالج المنكر ببغض أهله الذين اتبعوا الأهواء والشبهات وتركوا أوامر الله، فبغضهم
من عقيدتنا السمحة، لأن أوثق عرى الإيمان الحب في الله والبغض في الله. فعن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب في الله وأبغض في الله ومنع لله وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان. رواه أبو داود، والحديث في صحيح أبي داود. إخوة الإيمان، ويعالج المنكر بإنكاره باليد لإزالته بالكلية، وهذا للأولياء وهم الآباء والأمهات والإخوان في منازلهم، ولهم ثواب التغيير وزوال المنكر، وعليهم إثم بقائه لأنهم رضوا به. وقد شرع الإسلام الأحكام الشرعية لوقاية المجتمع من المنكرات، فشرع وأمر بحد القصاص لمن قتل عمدا. قال تعالى: ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. وأمر بحد السرقة حتى تسلم الأموال، وأمر بحد الزنا حتى تسلم الأعراض، وأمر بحد الخمر حتى تسلم العقول. ولو لم تغير هذه المنكرات لاستفحل الشر وانتشر الفساد. إخوة الإيمان، ويعالج المنكر بإنكاره باللسان، وهذا للعلماء والدعاة ومن لديه علم، وليس المراد بهم الراسخين في العلم فحسب، بل كل من تعلم علما فينكر به، ويكون ذلك بالمواعظ والتذكير. قال تعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وليعلم الدعاة أنهم أحسن الناس قولا. قال تعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. إخوة الإيمان، ويعالج المنكر بإنكاره بالقلب، وهذا أضعف درجة وليس بعدها إيمان، ويكون ذلك بحب الطاعة وبغض المنكر، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم في صحيحه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، وهناك عواقب خطيرة لترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، ومن ذلك أنه سبب من أسباب اللعنة على بني إسرائيل. قال تعالى: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. ومن عواقب ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر أنه سبب من أسباب عدم استجابة الدعاء. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر، أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا من عنده ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. رواه أبو داود والترمذي، والحديث في صحيح الترمذي. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين،
واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فاشغله بنفسه واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين لتحكيم شرعك وللعمل بسنة نبيك. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى وخذ بناصيته للبر والتقوى وهيئ له البطانة الصالحة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ادفع عنا الغلا والربا والوبا وزلازل المحن. اللهم اقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. عباد الله، ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك محمد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابه نبيك اجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا اكرم الاكرمين. عباد الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون. الصلاه.